تعالوا معنا يا شباب، اليوم بدنا نسوي طبخة كتير زاكية. هي معدلة عن السباجيتي، اللي هي عبارة عن سباجيتي مع البندورة الكرزية المشوية وجبنة الريكوتا. آه، أطول عنوان رح تقرأوه اليوم، بس كتير زاكية ورح تعجبكم كتير، ومش يعني زي السباجيتي العادية اللي دائما بنعملها. نبلش أول إشي بالبندورة الكرزية. البندورة الكرزية بنحس إنه فيها طعم شوي أقوى من البندورة العادية. بنجهز لنا 6 أكواب منها، البندورة الكرزية هاي، وبعدين بتضيع كل يومك وانت قاعد بتقطعهم واحدة ورا الثانية. في أكثر من طريقة، إذا بتعرفوا إيش الطريقة الثانية تقطعوا هاي بلكي بنعطيكم علامة زيادة بالكومنتس، حطوهم تحت. المهم بتقطعوهم كلياتهم بالنص وبنجهزهم. إذا كانوا أكبر من هيك ممكن تسويهم 3، ما في مشكلة، المهم ينفتحوا ونجهزهم للشوي. نحطهم على صينية. احنا هون بالصينية حاطين زي اشي سيليكون من تحت، اذا بتحبوا تحطوا ورق زبدة اي اشي مشان ما يلزق بالصينية ويسوي لكم مشاكل للتنظيف بعدين. بنلاقي احنا هدول السيليكون اللي بنحطهم ممتازين مشان ما بلزق عليه ولا اشي. هلا بتحطوهم جنب بعض كلياتهم مشان ينشووا كمجموعة، وبعدين شوية ملح. طبعا بتضيف الملح قد ما بتلاقي مناسب لطعم تمك، وبنزته بالفرن تقريبا 265 درجة مئوية، اللي هي 400، نصف ساعة. رح تبلش تشوف انشعط انشعطت البندورة، بس ما بدك اياها تصير كلها مفحمة يعني ديك طبخة تانية بتصفي. بعدين بالطنجرة مية مغلية مع شوية ملح وبتشغلها على النار، بتذوب الملحات فيهم. بدك يكون نسبة الملح زي نسبة الملح بالبحر الأبيض المتوسط يعني إذا بتقدر، أما كيف رح تعرف ما دخلني. بعدين 600 غرام من المعكرونة بتحطهم بالمية المغلية، اللي هو تقريبا باكيت ونص يعني إذا حسب الباكيت اللي جايبينه. بعدين بس يخلص بنقيم المية منه، مش تخلوا المية وتفضحونا، وبنحط عليه شوية زيت زيتون فوقيه. طبعا النار مطفية، احنا بس بدنا نحركه هلأ عليه ونخلي الزيت يجي على كل المعكرونة اللي عنا إياها. دير بالك تكون مشغل النار، بلاش تفضحنا. بعدين بتمسك البندورات بعد ما أعطيناهم لمسة من النار وشويناهم، ريحتهم لهون طالعة. بقدر أسوي أكثر من شغلة فيهم، بس اليوم بس رح نسوي لكم هاي الطبخة. بننزلهم كلياتهم. طبعا ما بعرف ليش مرتي ماشية كتير شوي شوي، خايفة يمكن تطرطش ولا توقع ولا إشي، لأنه أنا كان بكون زتيتهم كلياتهم ووقعت 3/4 برا الصحن. وبناخد أوراق الريحان. إذا عندك نبتة خود منها، إذا ما عندك جيبه جاهز من البقالة. وقيم لك ورقات الريحان هيك طازة مشان رح نضيفهم مع البندورة. لقطت لنا كلياتهم من النبتة ونزتهم فوق البندورة. هلأ فوق كل هذا راح نرد نضيف شوية جبنة بارميجان أو بارميزان، وبعدين جبنة الريكوتا فوقيها. وإذا ما عندكم جبنة الريكوتا ما في مشكلة، بتقدر تستعمل لبنة، بتقدر تستعمل اللبن اليوناني. برضو ما فيش إشكالية في الموضوع. وهلأ هون حطينا التوم المفرومة مع كمان زيت زيتون، وبرضو بنرش لنا شوية ملح مشان نجيب خميرتها لهالطبخة. وهون بنزلت لنا شوية فلفل هيك لسعة، إذا حاب تكون حر بصير برضو. بعدين تقدر تزيتها بالخلاط، أو زي حالتنا بنحب نفرجي الخلاط اللي جبناه جديد لأنه الأولاني خرب، فهينا هون عم نخلطه باليد شوي شوي عبين ما كلياته يندمج مع بعض. راح يطلع بالأخير شكله لونه زي الزهري هيك، الصلصة اللي هي خلطة البندورة مع كل الشغلات التانية.
هي هاي طبخة إيطالية، والمطبخ الإيطالي ما بيستعملوا كتير مكونات بالطبخات تبعونهم، بس في تجانس كتير فظيع بين المكونات. فمعظم الشغلات بندورة، شوية تومة، شوية ريحان، هيك شغلات ممتاز. كتير سهل تسوي، أقل مكونات ممكن تستعملها، وبزبطوا الوصفات كتير كتير طريقة حلوة. وهلأ بعد ما خلصنا وعملنا كل المزج للصلصة، مزتنا مع المعكرونة، بس هدينا النار. هلأ هون رح نحط نار هادية، وشوي شوي راح نحرك الصلصة على الباستا لحتى بالأخير يندمج كلياته على بعضه وتصير جزء من الطبخة. إذا بتلاقي إنه في كتير زيادة على الصلصة، حطها على جنب، تقدر تاكلها مع شوية خبز وهيك شغلات. وإذا بتحتاج كمان شو بدك تساوي للمرة الجاي؟ بعدين بتمسك لك زي شوكة وأي إشي زي المعلقة، بس مشان أفرجيكم كيف تقدروا تقدموه لضيوفكم. بعد اللف بتمسكه وبتزيحه، وهي هيك بتكون جهزت أول صحن لضيوفك. حط لك شوية أوراق ريحان طازة، وكم من حبة بندورة، هذا أكل للعين بسموه، وشوية زيت زيتون بترشه فوقيه، وبتمشي من هون. إذا حابين شوية ملح زدت لك شوية ملح. والطريقة الثانية بتمسك الملقط زي ما هو، بتفتحه، بتسكره، بتلفه، تمسك اللفة كلياتها وبتحطها على الصحن. هلا إذا لقيت إنه اللي عم بتطعميه إياه ما بشبع، حط له تنتين ثلاثة ومشي له إياها. وبعدين بتزت لك كمان مرة زيت زيتون، شوية ملح، وبتقدمه لضيوفك، وإن شاء الله بتهنوا. وصحتين يا شباب.